للاسف هذا الشخص هو كان غير مطبق للحظر التجوال ويعتبر مخالفة، واثناء يعني تغريمه بوصل غرامة نزل السائق حرق سيارته وتم نقل السائق الى المستشفى في كركوك، منطقة راس الجسر. اليوم مع بدء اول يوم لحظر التجوال الشامل في كركوك، وهذا السيارة ها شنو طوله؟ ها عمره؟ والله ما اعرف، ما اعرف، كبير كبير. يعني لو ملتزم بالحظر ما كان هذا الوضع. فاتمنى يعني عدم احراج قواتنا الامنية وتطبيق الحظر. ترى هي 3 ايام وبكت على سوا. اذا التزمنا على هذا الوضع صدقوني راح ما يتمدد، ولكن اذا ما حد التزم صدقوني راح يتمدد الى اشهر، والكل راح يدفع الثمن، الكل راح يدفع الثمن. يعني شوف هاي المحلات كلها معزله، هذه المحلات كلها.